السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بحضراتكم في البيت الكبير. في ناس كل يوم بتفتح قناة على اليوتيوب، وفي ناس بتقفل قنواتها على اليوتيوب، وده بسبب الكذبة الكبيرة إن اليوتيوب بقى صعب. لا، اليوتيوب مش صعب. الصعب هو انك تعمل اللي الكل بيعمله وتنتظر نتيجة مختلفة. ده الصعب. القنوات اللي لسه ما اتفعلتش دي قنوات مش فاشلة، دي قنوات نايمة محتاجة صدمة نجاح تقومها من النوم. مفيش حاجة اسمها فشل. الفشل انك تبطل، الفشل انك ما تحاولش، الفشل انك ما تطورش من نفسك، الفشل انك ما تعرفش الاخطاء وتحاول تعالجها. ده الفشل. وانتوا يوتيوبرز مش فاشلين. افهم اللعبة صح. اليوتيوب مش بيكافئ اللي بينزل فيديو، اليوتيوب بيكافئ اللي بيحل مشكلة او بيخلق تجربة ممتعة. قبل ما تقول انا تعبت ومفيش مشاهدة، اسأل نفسك، هل يا ترى انا بقدم حاجة الناس فعلا محتاجاها؟ شوف المحتوى بتاعك وبصله على انه منتج، كأنه منتج. المنتج ده لازم له هوية، له جمهور مستهدف، ويبقى في سبب يخلي الناس تثق فيك. انتوا لما بتشتروا منتج مش بتقعدوا تجربوه يا ترى هينفع يا ترى لا، اعتبروا المحتوى بتاعكم كده. خليك ذكي وما تحاولش تقلد المشاهير. خليك اول مشهور في زاوية محدش بص ليها. خليك الشخص اللي الناس تقول عليه هو ده اللي كنت بدور عليه. لو قناتك لسه ما اتفعلتش ولسه بتحاول توصل لتحقيق الشروط 1000 مشترك وال4000 ساعة مشاهدة، ركز على سلاسل الحلقات مش فيديوهات منفصلة. حاول تخلي الفيديوهات متصلة ببعضها. هو احنا ايه اللي كان بيخلينا دايما بنتعلق زمان بالمسلسلات التلفزيونية؟ كان المسلسل بيقفل على حاجة نبقى احنا متشوقين نعرف يا ترى ايه اللي هيحصل، فبنضطر نستنى الحلقة التانية عشان نتفرج عليها. خلوا فيديوهاتكم كده، خلي المشاهد يحس انه بيتفرج على مسلسل، انه مش مجرد انه بيشاهد فيديو عابر وخلاص. اعمل محتوى يكون فيه سمة تفاعل حقيقي. اسأل في آخر كل فيديو سؤال عشان الناس ترد عليه. لما الناس ترد على سؤال حضرتك أو حضرتك في التعليقات، ده أنت ممكن من الأسئلة دي أو من الرد ده تعمل من التعليقات دي فيديوهات جديدة. يبقى في تفاعل بينك وبين جمهورك. أنت كده بتبني مجتمع، مش بتبني جمهور وبس. استغل فيديوهات الشورتس، استغلوها يا جماعة، بس مش كإعلان لقناتكم، لا. حاولوا تخلوها انها تكون بوابة جذب. اعملوا شورتس فيه مثلا موقف، كلمة ملهمة، لقطة تجذب الناس وتخلي الناس تدخل تتفرج على الفيديو كامل. ودايما عود جمهورك في الصورة المصغرة الهوية البصرية، يعني يبقى نفس الخط، نفس الألوان، نفس التكنيك اللي بتعمله في الصورة المصغرة، لأن التكرار بيولد ثقة عند المشاهد في قناتك. لو قناتك متفعلة وبتكسب شوية، اسمع الكلام ده كويس. الربح مش هيزيد لو قناتك متفعلة وبتكسب شوية. اسمع الكلام ده كويس. الربح مش بيزيد لو بس زودت المشاهدات، الربح بيزيد لما بتزود قيمة المشاهد.
استخدم الفيديوهات الطويلة اللي من 8 ل 10 دقايق، يكون فيها قصص، مشاعر. شارك جمهورك، حسسه انك انت واحد منهم. ما تحسس الجمهور بتاعك انك مجرد ما بتعمل محتوى وفيديو عشان تكسب. بلاش الاحساس ده يوصل للمشاهد بتاعك. عشان كده المشاهد ممكن يقعد معاك للنهاية لو حس ان في ثقة، لو حس ان في منتج او محتوى بيخدمه وهو بيدور عليه وعايزه، لو حس ان القناة بتفيده. كل دقيقة مشاهدة إضافية بتساوي قوة في الخوارزمية، تساوي فلوس أكتر. في قنوات بتعلن المحتوى بتاعها عن منتجات. بنصح القنوات دي اما تيجي تقدمي على منتج معين، عشان ما يحسش المشاهد انك مجرد ما بتعملي الفيديو او انت بتعمل الفيديو عشان خاطر تعمل دعاية لمنتج معين. ما تقولش اشتري من هنا او اشتري المنتج الفلاني. انت حضرتك ما بتقدم المنتج، قول ده اللي انا جربته بنفسي وفرق معايا. لان الناس بتشتري الثقة، مش بيشتروا الرابط بتاع قناتك. فلما نيجي نقدم حاجة للناس، بلاش نحسسهم ان انا عايز استفيد وخلاص. خلاصة كلامي، حاولوا توصلوا للمشاهد ان انتوا بتقدموا محتوى بيخدمه هو، مش بيخدمك انت. ما تحسس المشاهد ان انت عامل محتوى او فيديو عشان خاطر انت اللي عايز تكسب. لازم انت الاول تكسب ثقة المشاهد. لازم تقدم له حاجة يستفيد منها، حاجة بيدور عليها. حاولوا برضو تخلوا مصادر دخل تانية في نفس القناة بتاعتكم. العضويات محدش بيفكر فيها خالص. السوبر شات، التشكرات، الحاجات دي كلها بتساعد على عمل دخل إضافي أو دخل تاني غير الدخل اللي بيجيلكم من زيادة المشاهدات. حاولوا تروجوا لده. مش عيب تطلبوا من مشاهديكم انهم يعملوا عضوية في قناتكم. مش عيب انكم تطلبوا من المشاهد انكم تشكرات. الحاجات دي مش عيب، بالعكس. ده هو المفروض اللي فاهم اليوتيوب فاهم ان مصادر الدخل بتاعة اليوتيوب هي دي. حاولوا تبنوا ثقة بينكم وبين جمهور القنوات. القنوات اللي كبرت ما كانتش محظوظة، لكن كانت صامدة. كل صاحب قناة ناجحة مر بنفس الإحباط اللي انت فيه دلوقتي، بس الفرق ان هم كملوا بعد أول فيديو فشل. وانت دلوقتي ممكن تكون في نفس النقطة قبل أول فيديو ينجح. اوعى تسيب حلمك يموت عشان رقم بيتحرك. الرقم ده بيتحرك لما انت تتحرك. اوعى تفضل تحلل وتفكر وتخاف. اللي بيكسب في اليوتيوب مش اذكى واحد، لا، اللي بيكسب هو اكتر واحد عنده طاقة استمرارية. فابدأ النهاردة، ابدأ بجملة بسيطة، فكرة جديدة، فيديو مختلف. المهم انك تبدأ، لان هيجي يوم، ويوم هيكون قريب ان شاء الله، هتفتح الاحصائيات وتشوف القناة اللي كنت انت فاكرها ماتت بتتنفس نجاح. وبلاش اعذار وبلاش مش فاضي. انا بصور لكم في العربية في عز الليل، معايا كشاف الاضاءة والدنيا حوالين مني ضلمة، وعندي شغل ولسه ما روحتش وما كلتش، ومن اول اليوم انا بره، لكن صممت اعمل فيديو. هو ده اليوتيوب. ما تقلقوش، هتنجحوا. اللي نجحوا مش احسن منكم. صمموا، طوروا. صدقوني الموضوع مش صعب قوي، مش مستحيل. الموضوع ممكن، والنجاح قريب، بس في ايدك انت. انت اللي في ايدك مفتاح نجاحك. احنا مجرد وسيلة نحطك على اول السلمة، وانت اطلع اجري. اطلع اجري لنجاحك ولحلمك ولهدفك. ما تخلوش حد يشمت فيكم،
ما تخلوش حد يقول ما احنا قلنا كده من الاول، قلنا مش هتعرفوا، قلنا اليوتيوب صعب. اوعوا توصلوا اللي حواليكم الاحساس والشعور ده، ما تخلوش حد يشمت فيكم. اشوفكم في فيديو تاني بمشيئة الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.